احس اني منبوذ واحس ان ما حد يبيني، والله ان كلن يحبك وكلن يبيك، ليش تظن هذا الظن؟ انت بس امسك لسانك عن النقد، لا تسمع انك ناقد اجتماعي اذا اجتمعت في الاجتماعات. ما لك علاقه في الناس ولا لك دخل فيهم، ولا تتدخل في خصوصياتهم. يا اخي بعض الناس ينحرج ويستحي ما عاد يتواصل معك. ترى من تبكري الكل يحبك، لكن امسك لسانك واضحك واستانس وانبسط. الضحك ما يميت القلب، الضحك ما يميت القلب الا اذا انك كل عمرك تضحك. لا يعني في مواطن الجد خلك جاد، وفي مواطن الضحك اضحك. ما عليك من بعض الناس اللي يقول لا لا اثقل اثقل، لا لا تثقل، اضحك استانس انبسط. لا تزمت على نفسك وتصير رسمي. عندنا واحد من اخويانا حصل له موقف، فلما سبحان الله يعني الله انجاه من هالموقف، من يوم انه يطول العمر والسلامة ربي انجاه، هو كل يوم من عند واحد، كل واحد يعزمه، مع ان العلم ان المعرفة سطحية يعني، لكن كل واحد يعزمه، كل واحد يقدره، كل واحد يحبه. ليش؟ بسبب ضحكته الدائم وعدم دخوله في الخصوصية. ترى الناس ما يبغون منك شيء، والله ما يبغون منك شيء، ما يبغونك تهديهم. هديتك انك تكف بس هذا اللسان عنهم، لا تتدخل في خصوصيته، ضحكه ومش خلاص.